كيفاش رحتي للمغرب؟ لي زامي يا مازلت مانيش محمله. هاد لابيست اخذت قلبي حرفيا، اخذته. عمرها صوالح ما تلقي وين تحطي عينك. هو يوم داخل فيها اسانسير تدخل هكا في وسط الحوت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المغرب بلد سياحي، وكاع السياح اللي كيجيو ليه كيجيو لحاجه وحده، كيجيو باش كيتمتعوا بالجمال ديال هاد البلاد وبحسن الضيافه والكرم ديال المغاربه وبحسن التعامل. هادشي اللي كيخلي السياح كيجيو كيتوافدوا بكثره على بلادنا، ولله الحمد. كاين واحد المجهود ديال وزاره الثقافه ووزاره السياحه وحتى المواطنين، يعني كاين واحد الخدمه كدار في الخفاء ما كيعرفها حتى شي واحد، وهذا الشيء في الطبيعه ديالنا حنا كمغاربه كنبغيو البراني يجي هنا. هذا ماشي هو المشكل ديالنا، المشكل ديالنا هو الجاره الشرقيه حتى وليداتها كيجيو هنا وكل شيء هادشي كيعرفوا. كيجيو لمراكش، كيجيو لورزازات، كيجيو للافران، كيجيو للمدن الساحليه الى اخره. الفيديو ديالنا هو ديال واحد السائحه ولا نقولوا ميني سائحه جزائريه اللي جات للمغرب بطبيعه الحال وما قادها فرحه فاش حطت رجليها في مطار محمد الخامس كما غادي تشوفوا في الفيديو. كتقول شي هضره صراحه ثقيله شويه باش انك تجي للمغرب وتقولي للناس اللي ناويين يجيو للمغرب ما تشدوش لي ريزيرفاسيون في لي زوطيل وشوفوا شي حاجه اخرى. هنا شويه قاصحه الكرغوليه. جيتي لبلادنا مرحبا بك، جيت تمتعي كما قلتي انت في هذا الفيديو، انك شفتي كل شيء متوفر الحمد لله من الرخيص للغالي. هذا الشيء اللي بطبيعه الحال ما كاينش في البلاد ديالك. وبلا ما نطول عليكم اخوتي، نشوفوا هاد ميني سائحه والطريقه ديال التفاعل ديالها فاش حطت رجليها في المغرب وفاش مشات المحلات الكبار اللي كتشوفهم غير في باريس وفي روما بحال لوي فيتون الى اخره. المهم تبعوا الفيديو ونضحكوا كاملين. كيفاش رحتي للمغرب؟ فوالا لا فيديو رد كابتي وشريت البيت تاعي واتجهت الى مطار هواري بومدين. اول حاجه عندك تشري البيت تاعك، يستقام لك حوالي 7 ملايين 8 ملايين 9 ملايين، سا ديبون الوقت اللي شريت فيه، بلا فيزا بيان سور، هي وتونس بلا فيزا. البيت تاعك تشريه على الخطوط التونسيه او الجزائريه، بصح الا شريتها مع التونسيه غادي تقعد غير مع تونس، شغل من وهران لتونس، من تونس للمغرب. الا دخلت فيها الخطوط الجزائريه غادي تروح من وهران لتونس بالخطوط الجزائريه ومن تونس للمغرب بالخطوط التونسيه. عندك ليسكال تاع 6 سوايع الى 8 سوايع في المطار تونس، ويوصل حتى لنهار في تونس مع لوتيل بيان سور. هذه بالنسبه للبيي. اما بالنسبه شحال تجيب معاك وشحال يسقاموا لي زوتيل هنا في كازا ما على باليش باسكو ما قعدتش في اوتيل. وبالنسبه لشحال تجيب معاك دراهم سا ديبون نتايا ولا نتيا واش تكونسومي. هنا عندهم كل شيء متوفر من الرخيص حتى للغالي، سما ما نقدرش نحدد لك لاصوم. وهذا كل شيء. وهذه تونس في الليل. انا كازا ما قديتش نصورها في الليل باسكو ما بان لي والو. انا وصلنا مع 2:30 ساعه الصباح لكازا، ومع الطبيع والباجاج وكاع خرجنا مع 3 بي. لي زامي مازلت مانيش محمله. من المول، من مور الدخله اللي فيها 2 الواطه كانوا مقارين تماك. غادي نكملوا تو دغوا في هذا الكولوار اللي فيه بليزيور مارك وحوانيت، منهم مكياج، يبيجو، شحال من حاجه. مي لقيتهم يبلعوا باسكو وصلت في وقت متاخر. مي بون معليش، كان فيها شحال من مارك محلولين، وش كاع الحوانيت بخيس كانوا محلولين، غير لي مارك الغاليين كانوا مبلعين كيما الفي وغوتشي ديور. دونك نقعدوا هنايا. هاد لابيست اخذت قلبي حرفيا، اخذته. عمرها صوالح ما تلقي وين تحطي عينك، مزوقه وضاويه وكبيره،
قعدت غير ندور هكا وندور في راسي ما كملتش. ومام لاكواريوم كبيره بزاف على التصويره، فريمون كبيره. لاكواريوم داخل فيها اسانسير، تدخل هكا في وسط الحوت، باينه بلي شابه بزاف من الداخل، بصح انا نخاف الاماكن الضيقه وهاد الصوالح نتوسوس لهم، بس ما خفت ما دخلتش. والاكواريوم كانت معمره حوت، حتى لو كان صغير. خوازيام بارتي غادي يكون فيها لي مارك ولي غاستو اللي بقاو. موروكو مول، اكبر مول في افريقيا والمغرب. هذا هو شكله من برا. وهذا البوليطه الكري هي السينما تروادي، مالوغوزمون ما دخلتلهاش. دروك غادي ندخلو ديريكت الداخل باسكو سي بون شفتوه عند البداية. اوكي، عندهم تومي هيلفيجر، عندهم كايدي، تومي سويس ارابيان. حبيت الاجواء، البنات شابين، شيرات شابين، انا لابسين غال جايبين رواحهم. لا الحق المروحه مبهدلين، لا سيدي شيرات شابين عجبوني والله. ملي خرجت زعما من الصباح مازال ما خرجتش فيها كشيرة تقولي او زعما كاع شيرات شابين، مي راكو عفاهميني شيرات عجبوني يعني في المرشي في كل شيء. عندهم الدو ما في حاجات ميجات، سيتي بورت حبيت ما شاء الله. سواتش شوفوا لي كازا باي نايت، عجبتني كازا بزاف. بغيت نقول للناس اللي تجي تقيس هضره فتنه في لي كومونتير عندي، ما تكومونتوش عندي هكا. انني باغيه غير الحب في الكونت تاعي، مانيش باغيه الكراهيه والفتنه بين الشعبين. ولا ما يقولوا ما خفتيش وما درتيش وما عملتيش، نهارجو تبدلوا رايكم. باي ذا واي كازا عجبتني بزاف. شوفوا طرقانها كي شابين، نقيه، نزهان، محترمين وعاقلين. حبيتكم. وكيف ما شفتوا خوتي المغاربه، السيده فرحانه وعاجبها المغرب بزاف، ومورينا في بلادها واحد الصوره اللي هي غالطه على المملكه المغربيه. ودابا شافت بعينيها الجمال وحسن الضيافه ديال المغاربه، وكيفاش كيتعاملوا المغاربه مع الجزائريين وسط المغرب. والحاجه اللي كنعقب عليها بزاف كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو هو الطريقه اللي هضرات فيها على لي زوطيل. كان بالامكان ديالها تهضر على لي زوطيل بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه. والحركه اللي ما عجباتنيش بزاف في هذا الشيء كامل هو فاش قال شوفوا تونس كيفاش كيبان الضوء ديالها من الفوق والمغرب كتبان مظلمه. هنا صراحه ما حملتهاش، يعني كرغولي كيبقى كرغولي. علاش زعما هاد الحشيه الهضره. على العموم الزياره ديالك كانت ما بيهاش، وبينتي واحد شي شويه صوره زوينه على بلادنا. كنتمنى انك فاش تمشي للجزائر تبقاي على صباغه وحده ما تبدليهاش. هادشي اللي كنتمنى، وهذا هو السبب الحقيقي اللي مخلي النظام الجزائري الى يومنا هذا ما باغيش يحل الحدود. حيت لا حل الحدود كما شفتوا كاع الجزائريين غادي يوقع عليهم بحال هاد السائحه الجزائريه، ولا نقولوا ميني سائحه جزائريه. غادي يشوفوا الواقع والحقيقه ديال المملكه المغربيه اللي فاتهم بسنوات ضوئيه، وما بعيده غير تادله. كما تيقولوا كاس افريقيا هو على الابواب ان شاء الله. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى انكم تاهلوا وتجيو تشوفوا المملكه المغربيه الشريفه فين وصلت وانتوما فين بقيتوا. بسلامه.